سي عبد القادر. سهلة سهلة وجه الخير، اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. جبنا عدنا اليكم بالقوة والنظيف. ها خيرات، اللهم صل على الحبيب. كريسه زينة فيها محرك، قال لك مولاها، قال لكم مولاها موتور ولباطه وال suspension خير ربي، اللهم صل على الحبيب. ال numéro 19 والضرب وال accident ما كانش، والموتور un neuf من ال neuf سنة. السبيقه قال لكم فيها زوج بيبان وفيها raccord في l'arrière. هاي هذه حديث مول. هات رقم الهاتف حبيبي. 06 57 16 96 10. يكون فيها زوج بيبان و raccord من و raccord من هي على برا برا. هاي عيطوا عليها، راهي محرك، فيها محرك مازوت، الموتور والباطا وال suspension بال garantie. هاي الداخل على راس هنا كاع حتينا كيما راك تشوفي عزيزي المشاهد. هاي قال لكم البيع تاعها ب 62 مليون. هاي عيطوا برا. عطيك رقم هاتف. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله.